السلام عليكم، مساء الفل ومساء الورد ومساء الياسمين. كل سنه وانتم طيبين وفي صحه وسعاده. خلاص هنصوم بكره ان شاء الله وهنتسحر النهارده. لازم تدلعي مطبخك جدا جدا في رمضان عشان تبقي واقفه كده في رمضان، واقفه كده بتعملي الاكل سحور او فطار وانت نفسك مفتوحه وانت فرحانه. عايزاكي دايما تبقي فرحانه، دايما مبتسمه، دايما مبهجه، وتخلي مطبخك مبهج كمان علشان ده هيساعدك ان نفسيتك تبقى كويسه. بصوا بقى معايا، انا زينت اهوت ولسه ما زلت. طبعا انا لحد امبارح ضغط شغل رهيب جدا. النهارده الحمد لله الدنيا هديت معايا شويه، فبدات بقى النهارده بدات بالمطبخ الحمد لله كده يعتبر خلصته. هكمل الحاجات الاخرانيه كده معاكم. بس شايفين الفانوس السكر ده هخليه كده هنا قدامي عشان اشوفه على طول قدامي. ده من سمسمه حبيبتي جابته لي امبارح. هحطه هنا. وجبت كان نفسي زي ما قلت لكم في الفيديو التاني اجيب حاجه لونها ازرق الخياميه. جبت اهو، مش عارفه باين عندكم ولا ايه، مفرش الترابيزه بتاع المطبخ. بس جبته مشمع بقى مش قماش عشان طبعا الاكل بيبقى في المطبخ وكده، يبقى الدنيا ايه سهل ان انا امسحه، يعني عاطي منظر في المطبخ يجنن. حاجات مبهجه وحاجات رخيصه ما هياش غاليه، يعني تقريبا ده كان 30 جنيه القطعه اللي انا قصيتها دي، 30 جنيه تمام. الله اكبر العزات لله. بصوا بقى يا جماعه، دي بحطها، انا قلت لكم دي بحطها كده كديكور، بس بفكر استخدمها في حاجه في المطبخ. طبعا مفيش حاجه اسمها تحطي العيش كده، ما هو العيش مش هيفضل محطوط اليوم كله، انت بتحطيه وقت الاكل بس، فممكن استخدمها لاي حاجه ثانيه. بس انا حابه اسيبها هنا في المطبخ كده برده تديني البهجه يعني. تعالوا مع بعض بقى هنلزق الحاجات دي على الثلاجه. دي عندي من السنه اللي فاتت برده، بشيلها وبحطها في رمضان. بصوا كده معايا، بص جميل قوي. يا غزل يا غزل الايه، يا غزال يا غزال العشق حلال. اول مره اقرا معاكم النهارده، كانت سلمى اللي جايباهم ومعلقاهم. اهلا رمضان اشرب عرق سوس. طبعا الناس في الدول الثانيه، في دوله مصر بس تقريبا اللي بتعمل الحاجات دي. طبعا دي طمطم بتقول وحوي يا وحوي طمطم. الدول الثانيه الناس اللي متابعاني من العراق ومن الجزائر ومن المغرب، والناس اللي متابعاني الجميله دي، عندكم الحاجات دي ولا لا؟ بكار وبتاع الكنافه، طبعا كنافه عم رمضان كنافه عم رمضان اهي. دول انا هحطهم على الثلاجه. تعالوا كده معايا، تعالوا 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 عند الثلاجه اهي. هي عليها حاجات فاكهه كده وخضار اهي باينه لكم. خليهم بقى فوق كده دول. ونحط احنا بقى ايه، نحط بتاع الكنافه في النص، صح كده؟ بتاع الكنافه في النص. بكار كده فوقيه. بوجي وطمطم طبعا لازم يبقوا قدام بعض. لا خلي بوجي هنا، طمطم هنا. نزلها لكم عشان تشوفوا كده. وعندي بقى بتاع ايه، يا غزال يا غزال دي نحطها كده. ايه رايكم؟ تمام كده قوي كده باينين. لو فرقتهم عن بعض مش هيبقوا باينين قوي. خلي البتنجانيه دي كده هنا مع الخضار اهو اهو. في بصلايه تحت هنا كده لوحدها، خليها فوق هنا عشان بس دول اللي يبقوا لافتين النظر يعني. بس كده تمام. وغسلت التلاجة طبعا من بره وغسلتها كمان من جوه ومتظبطه. شايفين النور بقى اللي ورايا ده؟ احب انا حاجات بتنور كده وحاجات بتعمل بهجه كده في المكان. ظبطي مطبخك، اوعي تهملي في المطبخ لان ده اكتر مكان انت بتقفي فيه. دايما في ناس تقولي هو انا ليه نفسي في الاكل مش كويس، وانا ليه اكلي مش حلو؟ عشان بتعملي الاكل بتاعك وانت متوتره وانت متعصبه والدنيا مكركبه حواليكي كلها ودماغك مشغوله في 100 حاجه، فتيجي تعملي الاكل تلاقي الاكل ايه طالع مش حلو، مش مظبوط قوي. يقولك لا ده فلانه بتعمل الاكله دي احسن، ده فلانه دي يعني نفسها في الاكل احلى. مش موضوع نفس ولا حاجه، هو الموضوع نفسيه مش نفس. نفسيه، نفسيتك كويسه ومودك كويس هتطلعي اجمل واحلى اكل. متعصبه ومتوتره والدنيا تضرب تقلب حواليكي، هتحس ان انت مش عارفه تعملي اي حاجه، وهتحس ان الاكل دايما مش بيطلع مظبوط معاكي. لكن لو انت الدنيا حواليكي منظمه وهاديه وبتعملي الحاجه بالراحه وما تقعديش لاخر لحظه، وتجري تعملي الاكل، لا لازم تعملي الاكل على طول. تعالى هنا كده عشان تبان لهم. شايفين الراديو الكويت بتاعي ده؟ في قناه تانية لسه عامله فيديو عن منزله فيديو عن قصه الراديو ده واللي حصل لي معاه. الميني راديو بتاعي ده بشوفوه على القناه التانية، قناه ميس حسناء.
هتضحكوا قوي على الموقف يعني. بس الراديو ده بقى على القرآن الكريم اليوم بليله، اليوم كله لازم يبقى عندك راديو في البيت، في المطبخ بالذات، عشان المطبخ هيسمع لك الشقه كلها شغال على طول. لان لو اعتمدتي على التلفزيون او كمبيوتر او موبايل مش هيبقى القرآن شغال على طول. لكن لو انت مشغله راديو صغنطوط جميل محندق زي ده كده على اذاعه القرآن الكريم على طول، يبقى اجمل حاجه طبعا. تمام. فانت زي ما بقول لك كده اوعي المسلسلات تاخدك، اوعي تتفرجي على ولا مسلسل. ده تحدي هنعمله مع بعض ان شاء الله، اكلمكم الفيديو الجاي فيه. اوعي تتفرجي ولا مسلسل في رمضان، اوعي الموبايل ياخدك وياخد ويسرق وقتك من العبادات بتاعتك. عباداتك اساسيه، زي ما بتجهزي مطبخك انت بتعملي جدول للعبادات بتاعتك. ايه رايكم نعمل جدول مع بعض العبادات ونمشي مع بعض؟ احنا اتفقنا ان احنا هنقرا 3 اجزاء في اليوم. الفيديو القديم اللي كنت عملته لكم او كان لايف تقريبا، قلت لكم ان احنا هنشتغل على اننا نقرا 3 اجزاء في اليوم بتدبر وبالراحه كده، وهنعمل جدول ازاي نخلص ال3 اجزاء دول في اليوم ان شاء الله. في ناس قالت انا معاكي في التحدي، سيبك من المسلسلات، سيبك من الراديو، من التلفزيون، ده شهر واحد بس نحاول نستفاد بيه علشان يتغفر لنا ما كل الذنوب بتاعتنا، ما تقدم منها وما تأخر، يتغفر لنا ذنوبنا ونطلع من شهر رمضان كده الحمد لله حاسين ان احنا طالعين منتصرين. مش مسلسلات بقى. انا بصوا انا بزعل جدا من اللي بيتفرجوا على المسلسلات، كل ما اقعد في مجموعه يقول لك مسلسلات رمضان يا ترى ايه المره دي، ده انا بتابع 5، ده انا بتابع 6، ده يا فرحتي يا فرحتي. لا طبعا رمضان ما اتعملش كده خالص، واظن في الدول الثانيه الدول العربيه كلها الناس اللي بيتفرجوا علينا ما عندكوش حاجه اسمها مسلسلات رمضان اعتقد. تالي القصه دي في مصر بس مصر طبعا في حاجات جميله جدا، موضوع الاحتفال برمضان، الحاجات بتاعه رمضان. لا رمضان في مصر حاجه ثانيه، على راي الاغنيه بتاعه الجسمي طبعا. رمضان في مصر فعلا حاجه ثانيه، بس احنا بايدينا نخلي الحاجه دي حلوه ونخلي الحاجه دي كويسه ونستفاد، وبايدينا ان احنا نضيع علينا الشهر كله وزي ما راح زي ما جه. واوعي بفوتك شهر رمضان من غير ما يغفر ذنبك ما تقدم وما تاخر، يبقى انت كده طالعه منتصره وطالعه كسبانه. اشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله، وبالهنا والشفا. السحور النهارده ما تنسيش صلاه التراويح النهارده، اول يوم في صلاه التراويح، اوعي تضيع منك مهما كان. نظمي وقتك ونظمي حياتك، هتلاقي البركه في كل بيتك وفي كل وقتك. اشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم.